لهفي لرأسك وهو يرفع مشرقا كالبدر فوق الذابل الميايا مخاب من تمسك بكم وأمنا من لجأ إليكم يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما أحشاشة الزهراء بل يا مهجة الكرار يا روح النبي الهادي عجبا لهذا الخلق هل لا أقبلوه كل إليك بروحه لك فادي لكنهم ما وازنوك نفاسة أنا يقاس الدر بالأطوادي مولاي يا ابن الطهر رزقك جاعلي دمعي شرابي والتحسر زادي اليوم أمحلت البلاد وأقلعت ديم القطار وجف زرع الوادي اليوم برقعت الهدى ظلم الردى وخبى ضياء الكوكب الوقادي اليوم أعولت الملائك في السماء وتبدل التسبيح بالتعداد عجبا لحلم الله جل جلاله هتكوا حجابك وهو بالمرصاد ما إن بقيت من الهوان على الثرى ملقا ثلاثا في ربا ووهادي لكن لكي تقضي عليك صلاتها زمر الملائك فوق سبع شدادي لهفي على الصدر المعظم يشتكي لهفي على الصدر المعظم يشتكي من بعد رشق النبل رض جيايا يا دي
على الصدر المعظم يشتكي من بعد رشق النبل رضجيا لهفي لرأسك وهو يرفع مشرقا كالبدر فوق الذابل الميايا يتلو الكتاب وما سمعت بواعظ اتخذ القناة بدلا عن الأعواد. جاني الخبر بحسين مذبوح ويلي جاني الخبر بحسين مذبوح ودم على التربان مسفوح لنوح نقضي العمر بالنوح وعم عيوني وتلف الروح شلون الصبر وحسين مذبوح والله شلون الصبر وحسين ين مذبوح ينصايا بقلبي ما تمك ينصاب وذكرك من يمر الدميع ينساب ينصاب سيدي قلبي بدال قلبك ينصاب وخدي دون خدك عالوطية خديدون خدايا هيك عالوطية يا رسول الله يا فاطمة